على ما جعلتم أيها الناس ديننا لأربعة لا شك في فضل عندي، هم علماء الدين شرقا ومغربا ونور عيون الحق والفضل والزهد، ولكنهم كالناس ليس كلامهم دليلا ولا تقليدهم في غد ينجي، ولا زعموا حشاهم أن كلامهم دليل فيستهدي به كل مستهدي، بل صرحوا أن نقابل قولهم إذا خالف المنصوص بالقدح والرد. هذا هو. أي مقلد جاءه في صحيح البخاري وفي صحيح مسلم حديث صحيح يجب عليه أن يتركه لهذا، لأن الأئمة ما وصل إليهم هذا تركوه، وهو يقول إن إمامي أعلم منك ومني. نعم أعلم مني ومنك، ولكن هذا لا يلزم أن ما يوحى إليه، إنما يعمل برأيه، فرأيه فالحديث الصحيح أولى من آراء العلماء، وهذا هو الواجب على كل مقلد. والتقليد أمر للعوام ضروري، لكنه في حدود يعني تقليد الأعمى وتقليد البصير، بينهما فرق. التقليد يكون تقليد البصير، وذلك أن التقليد يكون في المسائل الاجتهادية فقط، أما المسائل المنصوص عليها ما في تقليد إلا تقليد الشرعي فقط، إنما وهذا يسمى اتباعا وليس تقليدا. فالواجب على كل أحد عنده صحيح حديث صحيح أن يترك ما قلد فيه بعض العلماء لهذا الحديث الصحيح.